اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد صل على محمد ثم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أهل محمد وعلى نطق محمد اللهم صل على نظم محمد عزم محمد عذر محمد حذر نظر وذر عذر بطن محمد اللهم صل على محمد نسبة محمد ونسبة محمد هجرة محمد وهجرة محمد نصرة محمد ونظمة محمد وعظمة محمد عظمة محمد وجلة محمد أجلة محمد عظيمة محمد عظيمة محمد حكمة محمد وحكمة محمد إحكام محمد أحكام محمد عنوان محمد قرآن بيان لسان فرقان محمد اللهم صل على محمد راس بطن محمد راس كف محمد راس عين بين أذين محمد أمرين محمد أزمين محمد اللهم صل على محمد حبي محمد ولي محمد جلي محمد عزي محمد وسي محمد خلة محمد وخلة محمد جمة محمد مفرد محمد نظرة هجرة محمد اللهم صل على محمد آل قال جمال بخت اقبال یول معال محمد کمال جلال بخت نظم معال محمد امام امام جمت امت لمت نغمت محمد عظمت نظمت حسمت محمد شرافت محمد اقامت محمد دیانت محمد نظامت محمد نظامت محمد خشوع محمد وخشوع محمد رضی رفیع علی ولی جلی محمد اجلانا محمد عرفانا محمد اشفانا محمد اشفقنا محمد ارفقنا محمد اظهرنا محمد ابدرنا محمد افضلنا محمد واشرفنا محمد شرف شرف عدل عزم نظم یول معال محمد قال قیل قول محمد ما حول محمد ما عزم محمد ما نظم محمد ما حضر محمد ما سفر محمد ما شفر محمد وحضر محمد سفر محمد وبطن شیوع محمد خضوع محمد خشوع محمد تقی محمد عبدانا محمد رفیع محمد عرفانا محمد شفیع محمد اشفانا محمد رفیق محمد عرفاقتنا محمد رفاقتنا محمد صداقتنا محمد لطافتنا محمد صباحتنا محمد فلاحتنا محمد دیانتنا محمد امانتنا محمد امامتنا محمد اقامتنا محمد صدارتنا محمد وزارتنا محمد نظرنا محمد وعظمنا محمد نظمنا محمد وشرفنا محمد نقمتنا محمد حسرتنا محمد حسبتنا محمد قسمتنا محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وجلال محمد جمل محمد عمل محمد فضل محمد صدر محمد قدر محمد قسم محمد قسم محمد عظیم محمد عظیم محمد رفیق محمد عرفاق محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه